فاتيم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اللي كاع شافوا فيه من نحسن نهضر معاهم. كاميرا، سبحان الله، زين دار ديت كاميرا لعندك، اقسم بالله ما توشيت والو، والله العظيم يا زينو غير سبحان الله. en tout cas l'équipe، بعد journée كامل برا، انا حنشوف هاد l'équipe الواعره هادية واش وجدت. راني حاسب بلي راكم موجدين 1%. لا لا، انا موجودة. شحال؟ انا 1%. لا. 1%. شحال راكم موجد زينو؟ شحال راكم موجد على pourcentage؟ من les pourcentages activés 50، 50. شحال كنزه؟ 50 50. عادل شحال؟ 40. وفا، سندس؟ خدمنا اليوم، من جينا وحنا نخدموا. قلت لكم 1%، سما خدمة البارح قاعد باش 50% تاع الخدمة. La team، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اينما كنتم، حيث ما وجدتم. déjà الانسان لو قدامي ما يعرفني، jamais شافني ندير story في حياته، جاب ربي. et en même temps علمني واحد العفايس تاع les chiffres يا جماعه، والله العظيم ما قدرت. دابا تقولوا لي زعما تهضر معايا مرتين نجيب ال tableau Excel. Oui، زعما واش يهضر معايا نجيب tableau Excel، زعما باش تفهموا بلي من وصاعدا نمشي ب tableau Excel. اللي عنده هضره يكتبها لي، يبعثها لي نكتبها في tableau Excel. في اخر مازلنا خدامين. 2 و11 دقيقة، fin journée ليا دابا، دخلت للدار l'équipe. donc bon، après ما نقدرش ندير لكم واش راني نهضر في les réunions تاعي، parce que فيهم بزاف خلطة، فيهم بزاف les informations، فيهم بزاف les chiffres. زعما نحب زعما ن partager معاكم هكا هضر، بصح فيهم بزاف sérieux، فيهم بزاف تحرش en même temps. ايوا فيها خير ان شاء الله. en tout cas l'équipe اللي سقساوني قالوا لي واش l'équipe en réalité شحال، 50% ولا 5%؟ بس ما ماركيتوش، رياجيت مور الخبطه واحد 5 secondes من بعد، réflexe. Bye bye. يلا l'équipe، انا نروح نريح شويه، ن reposer. غدوه ان شاء الله نعاود نوض بكري ان شاء الله، une nouvelle journée. نعاود نقول لكم حاجه بالك نفطنكم في حاجه. يا جماعه، تخدم عند الناس وتخدم عند روحك، et beaucoup plus الناس تخدم عند روحها. حاجه ما تجيب سهل. شقى عليها، تعب عليها، اعيا عليها، forcer على جالها، حبها. et في اخر لو كانت يجيك ال doute، يجيك التعيا، تكره، تسماط لك، تفشل وتحب تكون نحبس. Mais le fait que ما تحبش وتكمل، معناتها il faut l'assumer كيما رايك. À un certain moment راك رايح تشوف ال résultat وراك رايح تفرح بزاف. اللي تخدموا عند الناس كيف كيف، شغل essayez تامنوا بواش راكو ديروا. خدموا عند الناس باش تتعلموا، خدموا عند الناس باش تيفولويو، باش تزيدوا لروحكم عفايس بزاف. في الدنيا هذه on a besoin d'expérience. L'expérience حتجيبها كي تخدم مع الناس، l'expérience حتجيبها كي تخدم باطل، l'expérience حتجيبها كي تخدم بسومات صغار، ب des salaires صغار. L'expérience تتعلمها كي من خدمه لخدمه تصوتي، parce que ما يعجبكش الحال هنا ولا ما تلقاش روحك. كاين بزاف الناس يخدموا بعد يحبسوا، بعد يخدموا بعد يحبسوا، ما يقول انا كرهت. حاجه ما تصدق، c'est l'expérience. هذه هي l'expérience اللي الناس تحوس عليها. انا نحوس دوكا عباد عندهم expérience، ماشي خادمين بزاف في حياتهم، mais عندهم des expériences منا ومنا، رفدوا شويه منا ومنا. انا اليوم مانيش نحوس على ناس عندهم des diplômes كبار وكذا، parce que اللي عنده ديبلوم ولي هارب بزاف، شغل كاين بلاصتو. Mais انا ال domaine تاعي، واش نحب انا، واش نحوس انا، وال projet تاعي يسحق ناس عندهم de l'expérience صغيره وعندهم la volonté. معناتها des fois هذيك la volonté وحبك للخدمه وحبك وتتقن الخدمه تاعك وتحب تزيد le plus في الخدمه تاعك، تحب تزيد le plus مع الناس اللي تخدم معاهم، هادوما كامل راح يرجعوك نتايا exception parmi بزاف ناس اخرين. يرجعوك نتايا شغل تبان que هم كاين بزاف خدامين، بصح هذا او يسيل plus او يزيد ال plus. هادوما كامل تتعلمهم وديرهم كي تخدم، كي تشقى، كي تتعب، كي تطيح وتنوض، كي تخدم مع الناس، كي تخدم عند روحك، كي تخدم ما تخلصش. هادوما كاع تتعلمهم هكذا. كي كل يوم تنوض صباح ربي تقول يلا اليوم نتعلم حاجه جديده، يلا ن avancer، يلا ن foncer. وهذه هي، وهذا. يلا l'équipe، الله في وقتكم، ليله سعيده، نحبكم بزاف. هكذا كحله ما عندنا حاجه. Avec un petit sourire.